Çekinme yarım, bana gel, bana gel. İhtiyacın var, sana gel, sana gel. Bir vaxt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. سلام الأحباب، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. نتمنى تشجعوني الاشتراك في القناة واللايك وخاصة تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. قبل كل شيء حبيت نرحب بأي مشترك معايا، نقول له مرحبا بك، قناتي منورة بوجودكم ومزيد من التألق والنجاح يا رب. سمحوا لي، على بالي صوتي راهو كارثة، mais الله غالب راني مقريبيا، دوكا عندي 3 ايام وانا راني في حالة، غير ادعوا لي ربي يشفيني. الفيديو تاع اليوم فيديو مختلف تماما، ما فيه لا طبخ لا حلو لا مالح لا والو. الفيديو تاع اليوم حابة نروح نشري واحد الحاجه، قلت والله ندي معايا حبابي. بالنسبة لل marché اللي رحت فيه هو ال marché هنا في Alger Centre، يقولوا له الحاميز، marché معروف بزاف بزاف وفي حوايج هايلين، كل شيء تلقاه غير يماك وباباك اللي ما تلقايش. وبالنسبة هادو les tableaux اللي راني نوري لكم تاع الكوزينة عجبوني بزاف بزاف. هادو normalement قال لي 170 ونخليه لك 150. هنايا هادو toiles serrées يديروا 20 mille، فيهم les couleurs كامل هايلين. انا الحق ديت هذا اللي جاي ال gris بال rose، وصاحبتي دات هذا ال bleu vert style تركي ثاني ما شاء الله. انا حبيت نصور اكثر، حبيت نشارككم اكثر، mais الله غالب انا غير juste دخلت بديت نصور هنا، جاني مولا الحانوت ولا مولا المحل قال لي مادام كملي صوري، بصح راهو التصوير ممنوع. كي قلت له علاش، قال لي على خاطر هذه التجارة نخافوا ناني en cas واحد يجي يصور باش يوري سلعتنا الواحد هاك. قلت له معليش خويا، ما كان حتى مشكل. انايا كنت نغتنم في الفرصه، كان يوري واحد المراة هادو الطابونات عجبوني بزاف، قلت والله غير نصور مادام يوري لها، نغتنم الفرصه. هنايا المحل نروح له نسقسيه، نقول له خويا معليش نصور، يقول لي لا لا، يقول لي صوري حاجة واحده، مثل حبه توريها ولا حبه تشريها، بصح باش تصوري لي المحل كامل واش فيه ما تصوريش. انا juste غير بديت نصور في هذه العجانه تاع كوندور، غير juste هاك طلعتها باش دوكا كوبيت الفيديو. جاني مولا المحل قال لي مدام حبسي الفوتو، قلت له معليش ما كان حتى مشكل. انايا شوفوا ثاني واش شفت انا وصاحبتي، شفنا هادو عجبوني بزاف بزاف، حابة نشريهم ندير ديكور ان شاء الله في الصاله ولا في ال chambre. حوايج هايلين هايلين كاينين، بصح الله غالب ما قدرتش نصور لكم كلش. وبالنسبة هادو البلاطوات هادو عجبوني بزاف بزاف. انا كي هزيت واحد جاني خفيف بزاف، عاود قلت له خويا شحال، قال لي 390. خاه قلت والله ماني مدياتو وماني حنوريه لكم، c'est bon حطيته 390 في بلاطوات خفاف، trois pièces هما بصح خفاف الطول. و surtout هذا الحطب هذا juste غير يتبل يبدا يتقشر ولا حاجة. انا بالنسبة هادو راني نصور لكم هادو البخارات هادو تاع الدار اللي يطلقوا هذيك الريحة الشابه، يتباعوا مع الزيت نتاعهم، كاين تاع 180، كاين تاع 200، كاين حتى 500، 600، كل واحد ومقدورو وكل حاجة وال qualité نتاعها. هنايا بعد ما روحنا حبيت نشارككم وشرينا حوايج بسيطة بصح ممكن تستفادوا معايا. بالنسبة هذا ال service شريته صاحبتي، la couleur تاعو ما تشوفوش كيما في الكاميرا راهو هايل، بصح la couleur تاعو احلى من هكا، روعه روعه ما عندي ما نقولك. déjà غسلناه ودشناه وشربنا فيه ما خليناش طول. شريت هذو الكيسان تاع الكابيتشينو، شرينا هذو تاع les glaces تاع الاولاد. قلت لها حتى الموس شريتو bleu vert، قلت لها حتى الموس ما طلقتيش، قالت لي ما نطلقوش. بالنسبة ليا انايا شريت هادو les plateaux هادو اللي يحطوا فيهم الماكلة تقدمي فيهم ساندويتش ولا حاجه، شريت زوج عجبوني بزاف. شرات هي هذه الصفايه وانايا شريت هذه ال panineuse. اليوم رحت على جال هذه ال panineuse، قلت والله نشريها ونقول لكم وشي الحوايج اللي فيها مليحة وشي الحوايج نجربوا، بالك كاين ناس بزاف يستفادوا معانا. هنا شوفوا بعد ما حطينا في هذاك ال service تقهوينا، قلت له والله غنحط فوطوات. هنايا بعد ما طلعت داري كامل، هيا حبيت نشارككم في ال panineuse. اول حاجة ما شريتش la marque chinoise، normalement la marque المانيه، سما عجبتني la marque بزاف بزاف. وهنايا ال panineuse فيها ثلاث حوايج، دوكا كاينه الكبيرة دير 600، 700، وهذه الصغيرة ثاني 600، 700. تشوفوها تقولوا لي علاش ما جبتيش الكبيرة وتهنيتي. انا علاش جبت صغيره؟ على خاطر نقدر ندير بها شحال من حاجه، مانيش غير نحط نبانيني بها ولا نشوي بها و c'est bon. لا لا، تقدري تستعمليها في شحال من حاجه. هنا تتبعوا معايا دوك تفهموني اكثر واكثر. انايا بالنسبة لل contrat، اسمحوا لي، على بالي راه صوتي كارثه. انا بالنسبة لل contrat، در ال contrat مده عام، عندك عام في يديك كنتي تخدمي بها، كاش ما تواسى رجعيها، كاش ماذا بينا احنا ما يصرى حتى حاجه. انا يا عمري ما فتحت كاتالوج، بصح عجوزتي ورايا قالت لي فتحي كاتالوج كاش ما تلقاي فيه recette ولا حاجه. عاودت فتحته، عاودت قلت لها يا ما فيه والو، حق في انا اللي نفتحو، انا عمري ما شريت حاجة وفتحت الكاتالوج تاعها. انا نسمو بسم الله ونوري لكم. انا كاين حبات ياسر كي يشرو الحاجة يرشوها بالسكر يا حاجه. انا عندي واحد العاده، اي حاجة نشريها جديدة نرشها بالمزهر باش ان شاء الله ربي كيما نقولوا يعني شغل نشري حاجه، سمحوا لي، نشري حاجة ما خير منها ان شاء الله. انا ما حبيتش، انا غير قلت لكم هذه المعلومه، ما حبيتش نشاركها معكم في اليوتيوب باش ما تقولوش بيدع ولا حاجه. احنا كنا juste طفينا الكاميرا سكتوا، عمرناهم بالمزهر باش ان شاء الله المرة الجاية نشرو حاجة ما خير منهم ان شاء الله. انا بالنسبة هذه البانينه الصغيرة ما فيهاش bouton ولا حاجه، انا فيها كم تشوفوا هذاك الاحمر والاخضر، يعني juste ديريها في la prise يبدا الاحمر يشعل بشويه، كي يشعل الاحمر يعني كي تسخن يعاود يشعل لك الاخضر باش تقدري تستعمليها. وبالنسبة هنايا الحديد نتاعها هذا اللي ما يصداش، سما اللي ما يزنجرش ولا حاجه، كل واحد واش يقول له. هنايا شوفوا les moules اللي فيها هذا اللي على شكل مثلث اللي ديري فيه الخبز تاع الطاكوس ولا كل واحد واش يسميه، سما ديروه هنايا تحشوه يجيكم على شكل مثلث. ان شاء الله الفيديوهات اللي قادمة ان شاء الله نشارك معاكم واش نقدروا نديروه بال panineuse هذه، نفكروا ان شاء الله كيف كيف. وبالنسبة هذا ال moule ال deuxième هو تاع les gaufres ثاني، ان شاء الله نشارك معكم هذه الوصفة ان شاء الله يا ربي. راهي عندي واحد ال recette عجبتني بزاف بزاف وان شاء الله نشاركها معكم. وبالنسبة هذا اللي راهو في ال panineuse، هذا اللي تبانيني به، هاهو شوفوا كيفاش، ولا تشوي فيه ولا حاجه. هاو كيفاش الحديد تاعهم هايل، ال matière تاعهم هايل. هنا كتجي تبدلي ال moule، شوفي طريقه سهلة طول، غير juste شوفي الفوقاني كيفاش نحيه، فيه زوج هنايا les boutons، غير تجبديهم ينصل هذاك وحده وحده، ومن بعد الاخر غير تدزيها كيعاود يركب normal. شوفوا كيفاش طريقه سهلة تماما. ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع احبابكم وتكتبوا لي في التعليقات ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو اللي ورا هذا حنشارك معاكم برجر بال panineuse، وصفة هايلة هايلة. استناو، خلوا لي في التعليقات، قولوا لنا ما تطوليش علينا باش نزيد نتحمس لكم اكثر واكثر. سلام.